رياض مده وقا علمي مجلس مده أرى كتاب بفر شرح العقيدة الطحاوية يبقى فجوي بعده تقريبا أرى هراتو بوشي إذا بوشي ده لقوا هتا سولر هتا إني لما ده وقا أرى الكومور وقا علامة متبحر متفنن شيخ إبار يبقى مبتكر إبار خطا ذكري زمانكي طبعا الشيخ إبار نم ذكر قريب وراجع عاد بشي تردد الشيء اللي بتيجي نول يسافه لكنه قفران زي خودي كتاب بشي دخل لكن لما شيخ خوري علماء راكم مفندين نسيله نسينا فان قريب هلا يدي طبعا نسينا خذوا من شاء إن الله علماء تحمش قريب هلا يدوا زمانك الشيخ دلدار خطوة تدوا الله يحفظه يبارك الله يصح الدك عافية الدك توفيق دك علم الخدمة قريب الله طلاب علم الخدمة قريب الله قوم الخدمة قريب الله شيخ شيخ الخطوة ترى خد شيخ كهور ترى قمر حالته ما تطويره ما ده عاد خواب الله يبر خطف من النه يبر سينفن ركنه عاد دين دل مشايخ خور تحميش قلت خدوا منشه أجيال الشيء ترى إنه سنير لمشايخ خوري للأسف خدي ترى خدي كيولا ترى زندرا خور خطأ ترى فندق سنيه خدي شيخي بيه خدي مدرسة كل تأسيس قد جا قلت هذا نعم هذه ترى هو دين أن تعجب قدي كيولا هلا ترى سنيه إنا عرب بيشي دور عرب مكة بيشي دور عرب ترى الديرة مكرة تحسنه رياض الله تحسدنه لكن ترى سنيه مجلسي بار للأسف خالص من اللي هو شيء صار مجلسي بار اكماش دوماش حاجة أرجو مجلسهم ماذا أراكم مرفندر مجلسهم ماذا شهر هاتوتي للأسف خدوم فوينده شهر نوسني مكر فواني أراكم مرفانير نوسني تعجب قلت الدين لله قو حالت ترى أراكم مرنو بعده دون ولا ما تكي بعده دشم ماذا أو دودي ترى أراكم سنة طبعا عندي لحالة أرى بوت هسه لكن أراكم نوسني للأسف الله أرى زيتني كعالم علماء نوسنير أرى دروت مشكلة أرى عالم هنا جاهل هنا يبقى فرقوا نفرين أرى كتو حق حقيقة عالم زبا سي بري لوكا فلاي يبقى خاطب بوزا فلاي بري دور قولي فلاي يبقى تحميش قولي فلاي الله عرب تحامش هيك زنافر بعالم علماء هدين زنافر بو كتو ونلا لوفان اتخذوا رؤوسا جهالا خذي ترى ما تكي جاهل ما تاخذون باين لا تاخذون باين افتوا بغير علم فضلوا واضلوا عندنا لوفان هذا أرى هون بوت ماشي بودي لم يسوى كل هور عالم كولر ابن تيمية رحمه الله يبقى هود خير الناس الأنبياء وشر الناس هذا بيجي على ما نشونين نبي كل أنبياء كل هذا شر الناس هون ترى زين ترى نكى نبي نوير نبي دعوة وجه ترى شر الناس هذا يا بعد نبي كل بعد خير الناس هون ترى علماء كل هذا يا بعد شر الناس هون ترى زين ترى عالم كولا ترى بتو تقولي كولا إن هذا شر الناس اللي لهون هون بيجي مانوش عالم مفتينو عندي لا فتوى دير جياد كوم ولا رفض يقول فلي إن بيجنوا زوجتي كانوا العلماء ورثة الأنبياء أرتع علم علماء سنفرقوا تعجب قولي ده بيشي مشايخ كل صاركم ور بيشي علماء متفننين متخصصين بارعين بيشي ترى مجال مثلا بيشي أوروري مثلا القرآن مده بيشي أور سندور مانوش أصله أراكم شيخ دكتور إلياس مدينة مدي عندي لا حديث مدي الشيخ برارور باف الشيخ عزاز مكة خون كينو سيري عندي لا مفخرة إن نوسين فوندر هي ما فرزيجي إن أعرف بطور فعلني نعم فاري عصي أراكم خدون زنده سه خدون مريض عندي لا سه خدون دشوا مداشيل خدون بنغلاديش فاكستان عصي إن مثال مونتون وانه ده فوندر همت اور ميكول مطر كم ترى كيلومتر كم بياري كل أسره يترى أرقام بسنة هرب الله طلعين هودي هذا أمثلة كل هودي شاعره هيفن فلا أحذو لك الأمثال إلا لتحذو إن حذوت على مثالي ولا أرضى سوى الأفعال ردا حطنا أفعال ولا أرضى سوى الأفعال ردا فقم وانهض وبادر للمعالي أوريوري أورميكا تروكيلا بيجي دور بلا هماسودين لدور كسر قولي فور تاكيس يعني كان خاطرات بيشي دي لما جزر دي طلع فوران زري هو زي فزندرت زينولو ترى مفقور ديو لكن الله المستعان يعني